شفنا حياتنا شفنا معارك معجزات وتاريخ كله يحكي عن أغلى الإنجازات من سورنا ورا بالأزمان نسلمها اهلا بكم في برنامج العالم. ما تنسوش تعملوا اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. فيديو النهارده عن الهجاص رضا عبد العال. قلت لكم ده هجاص، قلت لكم ده يعني واحد بيعمل تعسف وفتنه في الرياضه المصريه اللي زي ده. بجد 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 ده ما يستحقش ولا اصلا يبقى في الاعلام يظهر اصلا امام المشاهدين. اللي زي ده ما يظهرش امام المشاهدين لان هو بيعمل تعصب وفتنه وبيقول كلام غير محترم بالمره. حقيقي يعني بيعمل كلام غير محترم بالمره طبعا زي ده. يعني قلت لكم الكاس زي ده ب 100 وش بتلاقيه ما عندوش شخصيه اصلا، ما عندوش اصلا مبدا في حياته، فتلاقيه اصلا طبعا هو منافق ومدلس وكذاب ان هو بيكره وبيغل وبيحقد والشر من قلبه تجاه النادي الاهلي. النادي الاهلي عمل له مشكله وعمل عقده من سنين لان هو بيكره وبيغل تجاه النادي الاهلي. طبعا فيديوكم بجد، يعني فيديوكم بجد والله العظيم حاجه في منتهى، يعني والله العظيم حاجه في منتهى التعصب وفتنه وحاجه غير محترمه بالمره. تعالوا شوفوا معايا كده. بس انتوا اديتوها للشحات عندم في الشيبي عشان الشيبي كشفكوا، عشان الشيبي وداكوا الاتحاد الدولي بعد ما انتوا وقفتوه طلعكوا شكلكوا كلكوا وحش. ايه ده؟ ايه انا عايز اعرف والله العظيم ايه ده؟ ايه ده بجد يعني؟ ايه ده بجد يعني؟ ايه ده؟ ايه اللي بيقوله ده؟ يعني مش عارف بجد والله. انا عن نفسي والله العظيم ما عارف. لما يطلع يجي يقول لك انتوا اديتوها لحسين شحاته على راجل المباراه وسام ابو علي ومش عارف إيه. اول حاجه اللي بيدي راجل المباراه الاهلي ملوش دعوه، الاهلي ملوش دعوه، وحتى لو الاهلي ليه دعوه. انت بتقول اديتوها لحسين شحاته ظلم مش عارف ايه، يقول لي ظلم وعنوان عشان الشيبي كشفكم. كشف مين؟ كشف مين يا هجاص انت؟ مين يا بص الشيبي الناس كلها عارفه تاريخه. ادخلوا وشوفوا تاريخ حمد الشيبي، تاريخه في المشاكل وكل حاجه. انت هجاص، انت شبهك بتحب الحاجات دي، بتحب اللي يعمل مشاكل بتحب اللقطات. هو بيحب اللقطه، انت بتحب اللقطات. كشف مين يا ابو كشف؟ كشف مين؟ كشف مين؟ ده كشفك انت يا حبيبي، ما كشفناش احنا، ما كشفناش احنا. فلما اجي ودايما بقول يا هجاص انك انت تتكلم على الاهلي بطريقه محترمه، لكن واضح ان انت غير محترم بالمره. بتقول لك كشفكم، واضح عليه التعصب والفتنه، واضح عليه الغل وحقد تجاه الاهلي. ما حدش يجي يقول ان ده هو بيقول كلام كده وهو لا، هو بيكره النادي الاهلي وش، يعني هو بيكره النادي الاهلي كره العمى، وان هو عايز يعمل تعصب وفتنه في الرياضه المصريه. فطبعا مثلا هجاص سيد عبد القادر كاره للنادي الاهلي وحاله كده على النادي الاهلي. رضا عبد العال اعرف حجمك قبل ما تتكلم عن النادي الاهلي. استنوا في حلقه بكره من برنامج العالمي. السلام عليكم. بنزل من بيتي في كل يوم رايح للأهلي أنسى الهموم.